السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتقدم لكم أخواتي الكرام في هذا الفيديو بأدعية الحمل التي تحتاجها كل امرأة حامل على مدار كامل فترة حملها. فقد علمنا ديننا الكريم أن نأخذ بالأسباب ونتوكل على الحي القيوم الذي بيده كل شيء. وكما أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء والقدر يتصارعان في السماء. لذلك أدعوكم أحبائي إلى التضرع لله والإلحاح في الدعاء، عساها تكون ساعة إجابة. اللهم إني نظرت لك ما في بطني محررا، فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. اللهم احمي جنيني وأمسكه من أن يسقط وأتم حمله على خير. اللهم إني أستودعك ما في رحمي، يا من لا تضيع عنده الودائع، فاكتبه يا رب من السعداء. اللهم إنك قدرت جنينا في بطني، أسألك يا رب أن تجعله سليما معافى من كل عاهة وبلاء، وأن لا تجعل في خلقه زيادة ولا نقصان، وأن تجعله في أحسن صورة، وتجعل عاقبته خيرا يا رب العالمين. اللهم يسر حمله وولادته. اللهم إني أسألك هون الطلق وحسن الخلق. اللهم أقر عيني به، وارزقه جمال الخلق وحسن الخلق، وقوة الدين والبدن، وسعادة الدارين، وأعذه اللهم واحفظه من شياطين الإنس والجن. اللهم اجعله مسلما من عبادك الصالحين، عابدا ذاكرا طائعا لك، حافظا للقرآن الكريم وعاملا به، وأنبته اللهم نباتا حسنا بمنك وعفوك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم اهدي طفلي الذي في بطني واهدي به، واكتبه من الصالحين لا من الطالحين، ومن السعداء لا من الأشقياء. يا رب اكتب لولدي عمرا طويلا مليئا بالصالحات، ورزقا واسعا مباركا. اللهم اجعله بارا بوالديه، واهدنا وأعنا يا ربنا على تربيته تربية صالحة ترضيك عنه وعنا. اللهم واكتب له الخير حيث كان، واجعله لنا قرة عين، ولا تريني فيه بأسا يا رب يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم. فها نحن يا ربنا قد دعوناك، فاستجب لنا وتقبل منا يا رب العالمين.